بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. الله أكرم بك يا شيخ. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت ليس لوقعتها كاذبة خافضة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا عيدي عيدي الله ما شاء الله. قد أعطاك الله الله الله. إذا وقعت الواقعة ليس
لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء الله. وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جمال الله يا فنان والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر الله أكرمك يا شيخ. وأما السائل فلا تنهر يا جمال. وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أحسنت أحسنت. لا إله إلا الله
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
كمان 100% ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف غير المغضوب عليهم ولا سبحان الله ما لهذا الجمال. غير المغضوب